تعالوا هسه اشفر شعري واحكي لكم قصه صديقتي اللي اختفت وبعد قامت ما تجاوب علي. صديقتي اللي احنا كنا من الثالث ابتدائي يمكن سوا، كنا صديقات بالمدرسه واحنا سوا، بس اهلها ما يحبوني لان كان اكو مشاكل بين العائلتين قديمه، بس لهذا السبب ما يحبوني. فاني كنت على الرغم من ذلك يعني بقينا صديقات، واحده تحب الثانيه وكل شيء احنا سوا، وكنا كملنا الابتدائيه سوا وبعدين رحنا للمتوسطه همين سوا. فبامتحانات نص السنه مال الثالث يمكن لو الثالث لو الثاني ما اتذكر بالضبط، اتوقع الثاني، صار مشكله فنقلوها، مشكله عائليه رجعت مشكله عائليه رجعت اتجددت بين العائلتين، بس اكيد انا مالي دخل ويا مالها دخل يعني بالمشكله. ففجاه نقلوها غير مدرسه، كان اكو مدرسه جديده بغير منطقه فاتحيها ونقلوها الها، واني يعني ما ادري انه اصلا راح تنقل، ما اعرف، احنا كنا نسولف على التليفون الارضي، فما اعرف يعني. فجاه داومت ما لقيت صديقتي، رحت ادق عليها على التليفون الارضي ماكو، ما اعرف اخبارها. فصرت اقول للاخويا وديني لبيتهم، يعني انا كنت اروح لها او هي تغيب او شيء عادي اروح اودي لها يعني هذا الواجبات. هم انا رحت لها البيت، دقيت الباب، طلعت اختها قالت لي ما موجوده. رجعت النوم مره ثانيه، رحت اني وصديقتي الثانيه، كان احنا كنا يعني مجموعه، بس هي اقرب وحده الي هاي من الابتدائيه، بس بالمتوسطه صار عندي بعد 4 صديقات النوم، وذولا يعني لحد الان موجودين. فهاي صديقتي الله يرحمها، شو اسمه، رحنا اني وياها وابوها، قلت لها انت دقي الباب على مود ما يشوفوني اهلها، وانت احكي وياهم قولي لهم انا اريدها. فهم دقت الباب يعني قالت لهم وينها وهيجي، ما اعرف شلون لمحوني بالسياره، هم ما خلوها تطلع، قالوا لها ما موجوده. فاني ظليت يعني فتره كلش طويله احاول بس اوصل لها، عبالي بيها شيء يعني، او صاير بيها شيء، ما يعني هيك، بحيث كل اللي يعرفوني يقولوا لي ها شو اخبار صديقتك ما اعرف شنو، وانا قالوا لي بهاي المدرسه الفلانيه روحي شوفيها. فاني رحت للمدرسه همين على مود اشوفها، سالت عليها قالوا بفلان شعبه. هذا الحكي احنا صرنا بالرابع، انا سنتين احاول اتواصل وياها واريد اعرف المدرسه اللي نقلت لها. فلمن وبهاي السنتين شنو كنت اروح بس صديقتي الثالثه كانت تتصل من تليفونهم الارضي، يعني رقمهم يطلع يمها، وهي تصير جيرانهم هذيك وتسال عليها وتقول لهم اريدها، يقولوا لها ما موجوده، يعني حيل قطعوا اخبارها، بحيث انا ظل بالي قلت يعني شنو صايرت بالرابع، قلت لكم رحت على مود اشوفها بالمدرسه مالتها، وهم انا رحت متنكره على مود ما تعرف اختها، لان اختها مدرسه بهاي المدرسه حتى ما تمنعها تشوفني، وهم انا ما شو اسمه يعني ما شفتها بوقتها، ما اعرف قالوا لي ما مداومه بوقتها ما اعرف شنو، وهي كانت يعني يمكن فعلا ما مداومه لان انا عندي بنات اعرفهم بهاي المدرسه. فظليت طول فتره الرابع اني احاول، يمكن 3 مرات رحت المدرسه مالتها ماكو، طلعوا مبطليها وناقليها معهد، يعني معهد من الثالث، ما مكمل. هي ما كانت تحاول تتواصل وياي ابد، ولا كانت تتصل على التليفون الارضي، وكان صار عندنا تليفونات يعني موبايلات، وكنت ادز رقمي بيد بنات على مود تتواصل وياي، ماكو اي شيء يعني امس. فهم انا سمعت عندهم عرس قلت لاخوي وديني، فرحنا، يمكن اتذكر والله طفقنا يمكن فوق النص ساعه ببابهم، بلكي يطلعون واشوفها، وهم ما صارت، نقلت